وهي تبلع قناة تبلع. Juste elle va faire son live par contre, elle dit s'il te plaît. Elle attend depuis ce matin. Voilà, la vidéo. Tu dis quoi? Ça vient. Mais elle est dans le truc là-bas. Salam alaikum. Bon les filles, je dois parler de ça. Vous voyez? السلام عليكم، واش راكم في البنات؟ صافا راكم ملاح؟ فوالا هادي نهضر عليها. دي فوا واحد الصباح كي ينوض عوج من رقبتو، سا بو اريفي بلي عنده لي اغني سيرفيكال، وكان لي ما عندهاش لي سيرفيكال مي جايه من المخده من اون بو با سافوار. فوالا سي بور سيت ريزون اللي حطيته. فوالا وي voilà, نعطيكم tout ce qu'il faut faire pour ça. نعطيكم les ingrédients qu'il faut faire naturel. La première هي هذه، دوك تقولوا لي بلي سليمة كي تخرفي. فوالا هذه واش هي؟ صح هذه شكون اللي يعرف هذه؟ مثلا j'essaie de la mettre comme ça. هذا الذيل الكعالة كيما نقولوا حنايا، الكعالة تاع الخروف راكم تشوفوا فيها. هذه الكعالة تاع الخروف. هذه البنات وي مي ديرها مينيرف على بالي، بصح باش تواسيها راكم تشوفوا في هذه كامل تودي عند الزجار يعطيها لك. هذه الذيل تاع الخروف، فهمتوا؟ هذا الذيل تاع الخروف واش ديروا له نتوما البنات؟ ذوبوه يولي زيت، يولي زيت، يدوفيان لويل. ذوبوها تولي زيت. كي ديروا باغ اكزومبل الا كانت فنجال تاع زيت هذا تاع الذيل، ديروا منها هذه، ها هي لو جينجومبر، هاهو السكنجبير. ديري الزيت تاعه، الزيت تاع لو جينجومبر تاع السكنجبير. اللي يخدمه في داره هو ساهل، باش تخدمي في دارك ساهله يعني ما يكلفك ما والو. واللي ما حبش يخدمه في الدار يشري الزيت. وعلاه ندورو الزيت تاع السكنجبير اللي هو سخون، باسكو سخون. ديري مقدر تاع الزيت تاع الذيل تاع الخروف، كي تذوب تولي زيت. المقدار اللي يكون تاع الزيت تاع الذيل نفس المقدار تاع الزيت الزنجبير، لويل دو جينجومبر. خلطيه ودفيه يكون دافي، وتحطيه على هذيك الرقبه تاعك كامل حتى لكتافك، يعني تدهني كامل وتحكمي ان ساشي، وتحطي هذاك الساشي. ومن بعد تعمري هذه، هي لا بويواغ هذه راكم تشوفوا بها البنات كاملين. ها هي تعمر منا، تعمريها مسخون وتحطيها على رقبتك باش صافي سيركولي لو سون. هذه الوصفه الاولى. الوصفه الزوجه دوك نوريها لكم. انا خدمتها هذه، هي هنايا، ها هي لا فوايي اللي لا. هذه واش درت فيها انايا؟ حكمت زيت الزيتون، ها هو زيت الزيتون، درت معاه سكنجبير، مغرف تاع سكنجبير، درت معاه هذا كما نحته لكم، هذا راكم تشوفوا فيه هذا شنو هو. هذا الحار هنايا، ها هو الحار، هذا هو الحار. ديروا مغرف تاع سكنجبير، مغرف معمره تاع ماكله، ديروا معاها هذا، ها هو الحار، تقطعوه وتديروا معاه شويه تاع قرنفل،
ها هو القرنفل. فوالا لي كلو دو جيرونفل. تحبي انا ندير دو بريفيرونس نديره مرحي مولو. فوالا مولو نديره لهنا في هاد البلاره. هيا نديره هذه عن تجربتي انا الخاصه. ديريه هنايا tu fermes le bocal تاعك وديريه en bain-marie. Le bain-marie c'est comme ça. Le bain-marie ديري الماء كي يقعد يغلي الماء نقصي الغاز خليه une demi-heure ومن بعد طفي خليه ماسيغي توت نوي يعني باه يطلق باه يولي بهذا اللون. ها هو اللون غامق. استنى نوريه لكم بيان. ها هو يجي الزيت مخلط غامق. كي تبغي تدهني المضرب سواء رقبتك ولا الركبه تاعك ولا ظهرك اسفل الظهر يعني لو با دو دو ديري هذه دهنيه سخنيه ان تي بو ديريه تياد وحطي بلاستيكه كيما هكذايا ساشي كوم سا ولا لو فيلم وديما ديما ديما سخني الماء هنايا الماء يغلي هنا في هذا لابويوت وحطيه في المضرب اللي يوجع فيك. اسكو سي كلير لي في فوالا. بونجور كريمه بونجور البنات كامل سمحوا لي ما قلت لكمش الاخر. فوالا تعمريها هذه لابويوت وتحطيها في المضرب لا بس سي بو فيغ سيركولي لو سون. البنات نقولها لكم القرنفل سي ان انتي انفلاماتوار سالي سي ان انتي دولور بلوتو سي ان انتي دولور يسخن بصح ما يسخنش كيما يسخن السكنجبير اللي هو لو جينجومبر هو اللي يسخن مليح. اسكو توتي كلير لي في سمحوا لي كنت نفهم بكم سي بور سا جي با لو لو بو ميساج. فوالا اهلا وسهلا كامل اللي دخلوا عندي. جيسبر كو سي تو كلير تو نت. فوالا اسكو فهمتوني البنات؟ انا مانيش نشوف في لي كومونتير انا جوست باش نوصلكم المعلومه لا غوسيت لهادي سورتو الناس الكبار الناس اللي دروك بون tu sais même les jeunes راهم يوجعوهم ظهرهم يوجعهم رقبتهم ça peut arriver à tout le monde des fois un faux geste يوجعك رقبتك ولا ظهرك ولا وديبي كنا نقولوا غير لي بيرسوناجي مي malheureusement راهي tout le monde est touché par ça. السلام عليكم انفل. السلام عليكم اختي. فوالا جيسبر كو سي كلير اي نت. ما حبيتش نطول عليكم اللايف باش ما تقولوا باش ما تكرهوش مني. Alors j'espère que c'est clair. Je vais l'enregistrer et le mettre dans ma chaîne YouTube. اللي حب يسمع الاخر راني وريت لكم بالصوره ونعت لكم اللي ما فهمش مادام قبل ما نكمل اللايف يعني يقول لي واش ما حاجه اللي ما فهمهاش. اسكو سي كلير لي في تقوى؟ اسكو تا كومبري؟ تقولوا لي باللي سليمه كيفاه الذيل تاع هذا الذيل هذا هو الذيل تاع الكعالة كيما نقولوا حنايا لا كو تاع الخروف. elle sert à quoi? elle sert à beaucoup de choses. ذوبوها والزيت تاعها تديروا معاه زيت الزنجبيل اللي هو لو جينجومب يبو مارسي بو دولور. فوالا اللي عندها بروبليم تاع لو دو ولا تاع الركبه ولا تاع لو بغا ولا يديرها ويدير بلاستيك. باش علاه البلاستيك باسكو كون ديري ديريكتومون لو شيفون il absorbe هذاك الزيت. باغ كونت كي ديري البلاستيك تقعد لك اون كونتاكت الويل هذاك يقعد اون كونتاكت هذاك il absorbe من بعد لابو تاعك الابسورب. باغ كونت كي ديري ديريكتومون ان شيفون كوا ولا ان كومبريس بو امبورت هذيك الكتانه ولا الشيفون ولا لا كومبريس سي تال كي ابسورب الويل. اسكو سي تو كلير لي في؟ انا كي قلت لكم هذه سي باغ التجربه تاعي انا ما يخطينيش هذه ما تخطينيش خلاص هذه البلاره ما تخطينيش. فوالا مون فيس il était malade avant-hier il avait mal au dos درت له هذه افيك لا بويوت الحمد لله الحمد لله وشكر il va beaucoup mieux. Voilà est-ce que c'est clair les filles? Voilà, Liani Derta, celui qui veut regarder, celui qui
Après, ils me disent ah, pourquoi Salima, tu ne rajoutes pas? Pourquoi tu. En fin de compte, tu trouveras personne. Bon, c'est clair. Je ne sais plus comment ma cache là commenté. Il n'y a personne. J'ai tout compris. Voilà. اللي عندهم السكر يريرو. Quoi يريرو? J'ai pas compris. Mon fils, il est diabétique, hein. Il le fait. Il n'y a rien à voir avec le... avec ça, hein. يعني هذه حاجة ما فيهاش contre-indication pour les diabétiques إيمان. ما فهمتش الكلمة الزوجة اللي كتبتيها، قلتي اللي عندهم السكر يريرو. J'ai pas compris. Je crois que قلتي لي يديروه. Il me semble. Hein. Il n'y a pas de contre-indication. هذه يعني نقول لك على تجربتي، حاجه من هبطت على رقبتي. السلام عليكم كاملين. سلام. فوالا جيسبر كي سي تو كلير. يقدروا يستعملوا بيان سور، يقدروا يستعملوا هذه ديريها ما كش باغي تشربيه. شا هو اللي طلع الاخر؟ من تاكلي السكنجبير كي تاكليه وتكوني ايبرتوندو، يعني عندك لا طونسيون عاليه بزاف، هو يطلع لك لا طونسيون. سي بور سا il est déconseillé pour les diabétiques, plutôt les hypertendus اللي عندهم جات في وقتها راهو ظهري قاتلني. ديريها انفل وردي لي الجواب. هذه يعني عن تجربتي الخاصة، يعني ماشي يعني قلت لك باللي ما تصيبي ما ديري حكمي. قلت لك بلارة، ها هي بلارة، فوالا بوكال، فوالا امتي بوكال ديري فيه زيت زيتون. ها هو زيت زيتون، والفايي زيت زيتون هذا هو. ديري معاه شوية سكنجبير، وديري معاه الفلفل الحار اللي هو هذا هو الفلفل الحار قناوية كيما نقولوا، ولا مش هكا تلغولها نتوما. هذا فوالا ها هو البلوبيي، ها هو الحار اللي ديما نحكي لكم عليه، مش عارف كيفاش تسموه. وديروا معاه القرنفل، لي كلو دو جيرونفل. فوالا انا دو بريفيرونس لي كلو دو جيرونفل نديرهم مبحيين. ديريهم في بلاره، خليهم ديرهم في الباماري comme ça, mon bain-marie, on appelle ça le bain-marie, hammam Mariam, si vous voulez. Vous mettez de l'eau sur le gaz, irli pendant une demi-heure, un petit peu. On me bat, vous laissez toute une nuit. Voilà, toute une nuit. On me bat, اطلي ظهرك ولا ذراعك ولا بامبورت اللي يوجع فيك، وديري له البلاستيك وعمري هذه لابويوط، عمريها. إلا ما عندك ديري سربيته سخونة. أنا عندي هذه نعمرها بالماء سخون، هاي لابويوط، ونحطها في الآخر. في الدريس. فوالا كيف فهمتيني اختي. فوالا بونجور تو الموند. هذه حطيها. بوركوا اون مي سا؟ باسكو بور سيركيلي لو سون، سي تو. فوالا الدورة الدموية ولا كيفاش تقولها بالعربية، جو سي با لو دير بيان ان arabe. ديريها، هذه هي دي شوز ناتوريل، لا جراحة ولا rien du tout. Voilà. Parce que moi c'était prévu pour m'opérer, je veux pas être opérée. Alhamdoulilah, ça fait depuis 2012 راني considérée comme travailleuse handicapée. Je suis invalide, mais alhamdoulilah, je me sens très bien. Le BINAS, je vais il va être enregistré. باش ما نكررش la même chose. Je vais les laisser enregistrer. J'ai donné en détail بالصورة، نعت لهم كامل les ingrédients, qu'est-ce qu'il faut. C'est pour calmer les douleurs de تاع le dos ولا تاع la nuque ولا تاع le genou ولا. Voilà. Pour le moment, je vous ai parlé de ça, mais il y en a d'autres. Il y a d'autres recettes naturelles اللي ماهمش مضرين للصحة، يعني تقدري تستعمليهم ما يهلكولك صحة واحدة أخرى. كيما الأخت دروك إيمان قالت لي اسكو لي وحدة اللي مريضة بالسكر تقدر تستعمل؟ وي تستعملي نورمال. ما فيهاش حاجة اللي يعني تضرك في صحتك ولا ما كش سي
comment on appelle ça? C'est à l'extérieur, c'est pas à l'intérieur. C'est à l'extérieur. حاجة سطحية يعني ماشي tu vas pas l'avaler. وسكن كبير على كاع نعرفو بلي سخون. اللي تحب دير الاخر الزيت تاعها هي تخدمه في دارها تخدم الزيت تاع لو جينجوم تاع هو السكنجبير تخدمه وحدها. ما ننصحكم باش الزيت اللي يقعد لك بزاف يعني يبو ميم ريستي 6 موا 1 an ما تخدميش بالزيت بليتو بالجينجوم فري باسكو يتأكد يعني يضيع même pas une semaine où tu es obligé de les jeter. Par contre كي ديريه غبرة باسكو هذا با يديروه غبرة يبسوه هذا السكنجبير هاولي هنايا يبسوه باش يديروا سكيبي من ديريه في الزيت وتخليه ما يضيعش. مي باغ كونط لو فري يضيع لو فري الزيت تاع اللي تخدمي به بالجنجوب لو فري يضيع سيمانه صايي tu peux pas l'utiliser encore plus. Alors je vous conseille de quand vous faites l'huile de gingembre ديروها داك الغبره هذا ماشي بال فري. اسكو سي كلير جو ما نصبر خير اسكو سي كلير لي فيه. Bon, je crois que je vais vous tout est clair. De toute façon, mon live sera enregistré. Je vais le mettre sur la chaîne YouTube. Comme ça, la machine tomate spado, les gens qui sont intéressés par ça. بالك الناس ما تعرفنيش وتشوفه تستفاد منه. Bon les filles, j'espère qu'il n'y a pas d'autres questions à faire. Voilà un peu, tu fais ça. Au bout de quelques temps, tu me le dis. Pinto, je voulais juste... Je confonds entre toi et une autre personne. اللي قالت باللي عندي ولاد بناتي مرضى. Est-ce que c'est bien toi? C'est toi, tu me le dis par rapport à هذاك الشيء اللي عند البنات قادر نفيدك. Voilà. سلام البنات، سلام كامل اللي دخلتوا ما شفتكمش، السلام عليكم، وان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله هذا العام يدخلوا لنا بالصحه والهنا. اوكي فوالا اوكي وي صافا يا با بروبليم باسكو الاخت اللي قلت لي طلعتي عندها بون سون سيتي لو نون elle m'a parlé de toi et y a pas de problème si je peux pourquoi pas voilà. Mais le problème, je sais pas, tu vas pas le trouver si tu vis en France, je crois pas la كاين. هذا يجيبوه من مكة، من 101 يغدي الحج ولا تطلبيه يجيبه لك، من بعد نقول لك كيفاش ديري. pas de problème. De rien سهام، voilà. De rien. رانيا صباح الخير، سلام اختي، سلام. J'espère que c'est clair, c'est net, voilà. ما عندي ما نزيد نقول لكم لي نتوما لاكاش ما فهمتوش ولا اربحوا لي قولوا لي يا با بروبليم سي جو بو ايدي بوكوا با وما تقعد صدقه جاريه. بون ايناس الحسن سلام اختي، سلام كاي فوالا. بون جيسبر كو سي كلير، ما نسيتش نكثر عليكم ونطول عليكم لا فيديو، خليكم تاخذوا شغالاتكم. اللي عندها اقتراح تقدر تكتب بالاخر يا با بروبليم، لا نقدر على الراس والعين يا با بروبليم. وربي يهنيكم. سلام حنونه، سلام بوناني ا توا اوسي، ميرسي بوكو ايناس، ربي يهنيكم، ربي يساعدكم ان شاء الله. voilà. Je vous laisse les filles, je vous dis à bientôt avec une nouvelle recette. notre رمسلمة كل شي فيه يسطر من شوشة تاع راسي حتى صباع رجليه. Essaye de faire ça. شوفي il faut d'abord faire les analyses. Peut-être un manque de calcium. تقوى
ساحفيني روحي ديري دابور لي زاناليز كي تشوفي روحك لي زاناليز تاعك يعني ما فيهم والو يسون كلير يسون ما فيهم والو دوريها رقية. Rania, j'ai parlé, j'ai donné une recette Hanounti. Elle va être il va être enregistré mon live, mais je vais le mettre sur ma chaîne YouTube. Voilà. Bon, il y en a d'autres qui veulent s'intéresser à ça. Je prends tes conseils pour ma maman qui est tombée l'année dernière. Depuis, elle souffre du bas du dos et du genou. Diria Hanounti. Des fois, un manque de vitamines. Exactement. Tu vois? روحي شو والبنات يا اخي الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا على الحجامه لازم واحد يدير الحجامه سورتو اللي عندها لو نير سياتيك ne faites pas l'erreur اللي درتها انا بكري كنت ندير لانفلتراسيون كنت ندير لي انجيكسيون انتي انفلاماتوار تو سا زيدي تعاسريه alors le mieux évite tout ce qui est injection. Tout ce qui est injection, c'est quoi Pinto? C'est moi Pinto, Linda. Je regarde. Ah ok, ça va, merci ma fille, merci. عليه الصلاة والسلام. Voilà. وصلنا على الحجامة وعندها وقت هذيك الحجامة. Le mieux واحد يدير الحجامة il se reste une fois par an. Une fois par an يديرها وكي يديرها الصباح كي يديرها يكون صايم. Il faut qu'elle soit à jeun. شوفي سهام قولي لأمك qu'elle arrête l'infiltration parce qu'elle use les os. أنا عارفة شنو نقول. Moi elle m'a usé les os. L'infiltration, c'est vrai. Tous les biens, بتحسش بلا douleur et tout, mais rebelote. Ou il y a des contre-indications. Alors le mieux, tu dis à ta maman qu'elle j'ai une hernie cervicale et pareil que moi. شوفي ديريها والله العظيم ديري هاد لا روسيت اللي قلت لك عليها ديريها طليها. Tu mets un sachet, tu prends la bouilloire, la main عندك la bouilloire, tu mets la bouillotte, pardon, la bouillotte. عمريها بالماء وحطيها على ظهرك. un jour, 2 jours, بإذن الله تولي bien. Mais باستمرار يعني سي با كديري نهار وزوج وما تروحي. Alors واش قالت لي cette année j'ai pas fait حجامة. Cette année, j'ai pas fait hijama, je me sens mal. Non, tu peux la faire. تنحي لك كامل هذاك الدم الكحل. Je vais attends, je vais lui dire ma maman elle a 4 ربي يطول في عمرها ربي يطول في عمرها ربي ان شاء الله يهنيها ربي ان شاء الله يشفيها عندك البركة هذه جنتك يا سهام الجنة تاعك. Ok, Hanouna, ok, y a pas de problème. Y a pas de problème. Hola, querida, comment ça? Shbik, Shraki, ça va? Ça va, Maria? Feliz Agno, comme on dit Thomas. Bonne année. Shraki, Hanouna, ça va? وانتي بخير ان شاء الله كلكم بخير ان شاء الله كلكم ان شاء الله بخير. فوالا قولي لامك دير هاد لا غوسيت وتوي وركبتها ثاني كاينه واحده اخرى الا هي عايشه في البلاد باسكو ناس ديفيسيل بور لي تروفي. انا اللي جايبتهم من البلاد ولا كي قريبه نعطيهم لك على الراس والعين. لا الوحده اللي ما راني جايبتهم اسبري باش نمدهم في سبيل الله. جي بوكو دو غراسياس ميرسي. قالت لكم بون اني هيا كتبتها فيليس انيو نويفو بون اني. ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والهنا. قلت لكم اللي يعني راهي في النواحي تاعي ماشي بعيده عليا
ولا بوزوان دون بلانت اللي ما تلقاتهاش في البلاد تجي عندي نعطيها لها. فوالا راهي عندي تاع الرقبة، عندي تاع الركبة، عندي يا با بروبليم. لا ايناس لا كي قريبة ليا نمدها لك هذاك لا غوسيت، نعطيها نكتبها لك هذاك لا غوسيت. ميرسي بينتو، ميرسي. ربي يشفي لك وليداتك بنياتك هذوك ان شاء الله، ربي يفرحك بيهم، ربي يهنيكم، ربي بينتو اللي حنمدها لك سي على مومو، سي او مومو ou des crises. Au moment des crises. Bon, après, نفهمك. Après, parce que j'aime pas trop mélanger les choses. ربي إن شاء الله هي. كاينة عندكم، وانا جابوهم لي من الصحراء. اون بليس. من بعد نعتهم لكم. حنا نقولها الحج. هي جاية اللي تخو أمير. مرة يعني مسمومة، على بالك ما تقدرش تحطيها في فمك. هذه نقولك عليها جايه كيما شتي الدلاعة وهي صغيرة كيما الحبة تاع كيما العظمة، كيما كوما النف، جايه كيما الدلاعة ومن بعد تجي خضرة ومن بعد تيبس، سموها الحج. مش عارف المنطقة تاعكم تبسها كيفاش تسموها. وانتو اللي كانوا جابوها لي من الصحراء، جابوها لي من تمارست. فوالا. بسكرة والتمر والخيم تكوني فوالا الحدج ولا كيف يسموه. فوالا اكزاكتومون تكوني فوالا. جابوهم لي من فما. انا مانيش نهضر على الناس تاع البلاد اللي عايشين في البلاد، نو، الناس اللي عايشين هنا في الاوروب وما يقدروش يهبطوا معلي عنا هذاك الكونفينمون تو سا، اللي يحب نعطيها له يا با بروبليم. كتصفر اكزاكتومون فوالا. علي راك تعرفيها ايناس الحج. فوالا هذيك مليحه للركبه كيكون عندكم بروبليم تاع في الركبه، هاي مليحه هي والخردل وبزاف فيها بزاف بوكو دو شوز. الخردل اللي هي لا موتارد، باسكو كي تقولي الخردل صحاب الشرق يحسبوك كي تهضري على اللفت، حنا نقولها اللفت، هما يقولها الخردل. مي في العرب ليتيغير الخردل هو لا موتارد، يجو دي بتيت غران هما فاني حارين. فوالا. بون جيسبر كو سي كلير لي في، راكم فهمتوني. بون يا صوفيا ديجا مازي elle connaît elle sait de quoi je parle. Je crois que si je me trompe pas, attendez, je crois que je l'ai sorti. باش نحتاج البنات اللي ما يعرفوش صحاب اللي هم عايشين في الخارج. استنى، جو كوا كو جو لي سورتي. فوالا فوالا جولي. دوك نحتاج لكم هذا الحد يجي هاك، يجي كيما هكا. هذه هي يبسة، شوفوا هي يبسة، راهي هذه هي يبسة. هي عندها لي غران تاعها. اسكو سي في عرفتوها هذه حتى هي. هذه مرة باسكو انا مرة في البلاد عطيتها لوحدة ترحيها لي. هي النهار الاول ما تكونش كيما هكا، تكون خضرة ومن بعد تيبس توليها بهذا الشكل. فوالا دي كورة. فوالا كورة وفيها لي غران سي صح. فوالا راكم فهمتوني البنات. واش قالت ايمان؟ دوك نقولوا المرة خاوي تبوني عندك ان شاء الله حنونتي، ان شاء الله. Alors, Chachila, tu vas le trouver, il va être enregistré, mais sur YouTube, Hanonté. Ouchalaki, ça va? Depuis hier, ça va mieux? Salima, تحطينا في اليوتيوب ماما مسكينة تعاني. يا با دو بروبليم، نحطها لكم في اليوتيوب. دوك جو لونجيستر جو لو مي ديريكتومون سور يوتيوب. فوالا
فوالا سي سا، فوالا سي سا. شوفوا صوفيا واش حطت. فوالا يجي خضر نهار الاول ومن بعد يبس يولي صفر، فيه خطوط خطوط. فوالا ايناس وصوفيا راهم بون. ايناس على بالي قالت بلي راهي في بسكرة، مي صوفيا جو سي با ولا بيت، جو سي با سي سي بلاد ولا هنا ولا ما على باليش. اون تو كا كامل بنات بلادي. الوغ اوكي اوكي ça va mieux alhamdoulilah et merci. Voilà. Ah, tu l'as vu? Ok, ok, merci Hanouti, merci beaucoup. Je sais que je peux compter sur toi, Chachila. C'est pas de maintenant, ça fait plus d'un an. Alors, hein, on se connaît très bien. والله كان بنات ما شاء الله عليهم والله. العاصمة خيار الناس بنت بلادي. شوفي عاصمية وهرانية قسنطينية بلاتينية صحراوية أمازيغية مهما كنتي جزائرية بنت بلادي. أنا ما شرق من غضب بصح. حنونت يا صوفيا عندك لسانك ماضية ضحك معاك بركة. بون oui c'est que comment ok ça va, merci Chachila, on discutera tout à l'heure. صوفيا اني شوفي الرادار راهي يقبضك مرة يقبضك. ندير كي ناموند. كاين مثل الشعبية عندنا يقولوا مرضح يعني وي مر مر. حشات لينا خطرة عطيتها لواحد الانسانه دقاتها لي رحاتها لي دقاتها لي بالمهراز باسكو سي فو با لو مير سور لا ماشين يغيس تو كاسي لا ماشين بالمهراز. ومش عارف كيف حطيت يدي في فمي مر فوالا. وحيا لي كل مره هي اللي تنفع. كي تضحكي يا صوفيا قبلك الرادار دوك نسلك ناموند. Je rigole avec vous les filles, le prenez pas mal. Bon les filles je vous embrasse, نقولكم على prochaine inchallah. وانتو اللي عندها حاجة يعني une question ولا على الراس والعين. Tout ce qui est vous voulez me parler sur un sujet, peu importe, t'as la recette, t'as un conseil, je suis tout à fait d'accord. قدورية عايشة محمد فلان بلوك. اللي فيا يكفيني حنوتي، اللي فيا يكفيني. فوالا تو سامبلومون جي با بزوان. والفاهم يفهم اوكي. ماني مع حد، ماني ضد حد، كامل بنات بلادي. جو فوز امبراس ونقولكم على بروشين ان شاء الله. واللي ربي يشافيه واللي ما تربي يرحموه وربي يهنيكم. الي اون بار تو الموند.